السلام عليكم وصباح الخير. هسه انا رايح مثل ما بالطريق ما احكي لكم، اليوم الدنيا ثلج ومطر، بس لازم اروح لان ينتظرون اصدقائي هناك. هاي stand وهاي الكاميرا، ابقوا وياي. السلام عليكم. هسه انا على جسر المتنبي. طبعا اكثر فقره احبها من اوصل هنا الشباب من يطعمون النوارس، عشان ينقص الخبز يفتتون بها ويشمرون الطيور. خلينا ننزل جوا الشارع. طبعا الجو اليوم كلش حلو، مغيمة عاد، بس لا تمطر وتخرب علينا. ها مثل ما تشوفون ما راح اطلع لكم راسي هواية اليوم، لان بذاك ال vlog اخوي علق لي وكتب نريد نشوف المكان وانت طلع لنا بس وجهك. فاليوم شوية راح اعلق وشوية راح احكي، والبقية كلها راح اصور لكم، حتى الكاميرا جبتها وياي حتى ما حد يحكي بعد، تدللون. عليكم. عليكم السلام. شلونك عمو؟ إيه، خلاص. عمو احكي لنا عن السبح، عن انواعها. والله السبح انواع، بها اشكال، اول شكل او إيه. اول نوعية العقيق الالماني واليماني، واكو شيء الكهرب الالماني الحجري وكهرب البولوني وكهرب الروسي، وتجي بعدها السندلوسات بانواعها الالماني واكو تركي، وبعدين يجي اليسر السعودي واليسر المغربي واليسر المصري. تجي النوع الاخر هو البايزار اللي يجي من ايران. بعدين تيجي الانواع الاخرى الكريستال، من كريستال بوهيمي اصلي، وتجي نوعيات الشدر الفيروز، الشدر الاصلي يسموه الشدر الفيروز. تجي انواع النارجين، سبح النارجين، هاي السبح اللي تكون من الشجرة مال عسى نبي الله موسى عليه السلام. تتنوع انواع بها، قسم بها اسماء الله الحسنى، قسم عادية هيك يعني، وقسم مفضضه واشكال بها. اضافه الى انه اكو هناك نوعيات سبح تراب الكهرب. هذا تراب الكهرب اللي يكون مشتق من الكهرب اللي اثناء الشغل مالته يسموه تراب الكهرب اللي يبقى سواعي في الكهرب. تجي الانواع الاخرى اكو شنو العقيقات اليمانية، العقيق اليماني شكلين ثلاثة، اكو عقيق اصلي وعقيق مو اصلي. هذا العقيق الاصلي هو اكو نوعيات بيه يسموه يترشوه، يعني عقيق اصلي مترش، يعني شيء كلش الجمالية بين الكركوشه مالته من سبحته والوانه. اضافه لانه هناك بعض الحاجات اللي تكون ثمينة هي الكهرب واليسر والعاج، اكو عاج نوعيات شكلين ثلاثة، عاج مطعموه بالذهب، وعاج مطعم بالفضه، وعاج مطعم بالنارجين. فهاي الاشكال هي اللي موجودة عندنا. واكو عندي بعض الانواع من المحابس الاصلية كالعقيق اليماني والنارجين والجات والياقوت والزمرد والعباس اباد، اكو يعني اشكال من انواع المحابس اللي عندي موجودة. ما شاء الله عليك وعشت ايدك. اموت على ذول اللي يقعدون هنا يدقون، عزفهم يخبل. راح اشوفكم الشغل اليدوي او العمل اليدوي. شوفوا، فد شيء كلش راقي، بس من شنو طبعا صانع، ركزوا زين، بس من بعيد فد شيء راقي كلش. هنا عندنا هذا الطاووس، طاووس ميكانيكي مصنعين من البراغي والنتات، شيء كلش حلو. شوفوا من قريب، اخذت فكرة على الموضوع. هسه راح نروح شوفكم هذه. هذا طبعا على شكل انسان، فشي كلش حلو. Oh, this you crazy mother. I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours. I'll always be yours. I'll always be yours. أصدقائي، خلصت جولتنا لهذا اليوم بشارع المتنبي. إن شاء الله عجبكم التصوير وعجبتكم الفعاليات اللي صورتها. هسه أنا على جسر المتنبي وراجع بالطريق، انتظروني ب vlog جديد. في أمان الله.